السلام عليكم ورحمة الله. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. معادنا دلوقتي مع الجزء السادس والأخير من سلسلة علاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. الخمس أجزاء اللي قبل كده اتكلمت فيهم عن أسباب الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال والرضع، وإيه هي المضاعفات اللي ممكن تحصل من الكحة والسعال والبلغم عند الأطفال والرضع. والجزء الثاني اتكلمت فيه عن ايه هي الاعراض الخطيرة اللي ممكن تكون موجودة مع الكحة والسعال، وساعتها لازم تاخد طفلك فورا تكشف عليه. والجزء الثالث اتكلمت عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الاطفال الرضع اقل من عمر سنة. والجزء الرابع اتكلمت فيه عن علاج الكحة والسعال والبلغم عند الاطفال فوق عمر سنة. والجزء الخامس اتكلمت فيه عن اقوى واهم الطرق اللي نقدر نحمي بيهم أطفالنا من الكحة والسعال والبلغم. اللي ما شافش الخمس أجزاء دول هسيبهم لكم في صندوق الوصف، تقدروا تبصوا عليهم. معادنا دلوقتي مع الجزء السادس والأخير اللي هتكلم فيه عن الأدوية اللي ممكن نستعملها في علاج الكحة والبلغم عند الأطفال الرضع. في البداية أي دواء ما ينفعش نستعمله إلا بوصف الطبيب أو الرجوع للطبيب المعالج. يعني حضرتك الدواء ممكن يكون عندك في البيت، بس هتتواصلي مع الدكتور بتاعك تقولي له ممكن استعمل الدواء ده ولا لا. فهنتكلم عن ايه هي الادوية ديت. وضروري برضو يكون عندنا ادوية كحة في البيت للطوارئ، وكذلك يكون عندنا جهاز نوبيولايزر او جهاز لجلسات البخار في البيت. انواع الكحة ممكن تكون كحة ناشفة او كحة جافة، وممكن تكون كحة رطبة او في السعال الديكي. الكحة الجافة أو الكحة الناشفة دي معظمها بيكون سببها سبب فيروسي، فبيكون العلاج بمادة الباراسيتامول وبيتاخد مضاد فيروسات. وأدوية الكحة الجافة معظمها حاجات هيربال، يعني عبارة عن أعشاب. في أدوية موجودة في الصيدليات مكوناتها عشب، زي الأدوية المكونة من الورق اللبلاب، زي الإيفيبرون والإبروزبان والبيبوزبان، دول مكونين من مادة ورق اللبلاب. وكذلك البرونشيكام ده من الزعتر، وكذلك البلسم والجوافة. كل الأدوية دي ممكن حضرتك توفريها في البيت، دي بتستعمل في علاج الكحة الجافة. ممكن يكون فيه هنا برضو في كحة جافة أو كحة ناشفة بس معاه حساسية. الطفل ده ممكن يكون عنده حساسية جيوب أنفية أو حساسية صدر، فالطفل بيستعمل أدوية الكحة الناشفة. وممكن بيستعمل برضو أدوية فيها حاجات مضادة للحساسية، بيكون فيها كورتيزون زي الفينادون أو الأبيدون أو الدكسافين. ممكن يعمل جلسات بخار وجلسات بخار من برضو الكورتيزون، بس ده مش بنستعملهم إلا بوصف الطبيب. يعني حضرتك ما تجيبيش أدوية كحة أو أدوية مضادة للحساسية إلا لما يكون الدكتور هو اللي وصفهولك بالظبط. بعد كده الكحة الرطبة أو الكحة اللي ببلغم بنستعمل لها أدوية موسعة للشعب الهوائية وأدوية طاردة للبلغم. فطبيعي أن الطفل يكح معاها عشان صدر الطفل يبدأ يتفتح والكحة أو البلغم ده يخرج من صدر الطفل. أدوية ديت زي في الفينتوكاف وفي التوسيكان، الأدوية ديت بتبقى موسعة وطاردة للبلغم. برضو في بعض انواع من اللبوس ممكن نستعملهم في الكحة زي القفسيد او الريكتوبلاكسيل، برضو بوصف الطبيب. الدكتور لو قال لك طفلك محتاج جلسات بخار خديها وانت مطمنة، سواء جلسة بخار محلول ملح او فاركولين او اتروفنت او بالميكورد. جلسات البخار من الحاجات الكويسة جدا جدا، زيها زي ادوية الكحة او لبوس الكحة، مهمة جدا في تهدئة الكحة. كده يكون الحمد لله انهيت السلسلة كاملة بتاع علاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. السلسلة فعلا كانت حوالي 6 أجزاء، وانا عملتها في 6 أجزاء لان لو عملتها موضوع الكحة والسعال والبلغم في فيديو واحد، الفيديو كان ممكن يوصل فوق الساعة، فمحدش هيقدر يشاهد الفيديو كامل. فعشان كده قسمته لكم أجزاء، بس عشان استفيد كويس لازم اشوف ال6 أجزاء كاملين على بعضهم، هلاقي معلومات كويسة جدا جدا جدا، هقدر احافظ على صحة الطفل ان شاء الله واحميه من الكحة والسعال والبلغم. يا رب تكون السلسلة مفيدة ليكم، واللي اتفرج على السلسلة كاملة
السلسلة يا ريت يسيب لي تحت في الكومنتات ايه رأيه في السلسلة وهل كانت مفيدة ولا لأ. وإن شاء الله أبص على الكومنتات كلها، واللي شاف السلسلة كاملة في سلاسل تانية موجودة عن القناة، في سلسلة متكلم فيها عن تطورات الطفل الرضيع من يوم الميلاد لغاية سنة، وفي سلسلة متكلم فيها عن مشاكل الأطفال في الشتاء ومشاكل الأطفال في الصيف. تقدروا تبصوا على القناة، وأشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد وسلسلة جديدة إن شاء الله. ولو في سلاسل حابين أتكلم عليها في الفترة الجاية سيبولي تحت في الكومنتات، وأشوفكم على خير في الفيديو القادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.